بعد شي ساعة مفاوضات. برافو. لحظة ما بتخيل حياتي ولا بتمنى أي إنسان يعيش. جسمي كله عم يرجع. بدون تصوير، من دون تصوير.